ده هيبقى بتسعة جنيه ونص، برضه هيبقى بتسعة جنيه ونص حريمي. اتناشر ونص، حلو قوي. اتناشر ونص ده لحد 12 جنيه ونص، 12 جنيه ونص كل ده ب 12 جنيه ونص، ده 12 ونص برضه، ده ب 12 جنيه ونص برضه، ب 12 جنيه ونص. شوف ب 12 ونص، دي 13 ونص بلارينة المصايب، بصوا مفيش خالص، شوف الوانه ب 12 جنيه ونص، بصوا ده ب 13 ونص، عرض ب 13 ونص، 13 جنيه ونص برضه. الكوتشي ده هيبقى ب 12 جنيه ونص، يبقى ب 15 جنيه، ده برضه 15 جنيه، ده برضه 15 جنيه، بصوا ده 15 جنيه، ده ب 15 جنيه، يبقى عرض 15 جنيه، 13 جنيه ونص، 13 ونص، 13 ونص يبقى ب 12 جنيه ونص، يبقى عامل 15، شكله تحفه، 15 جنيه لحد 45 شوز مصايف ب 13 ونص. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. احنا النهارده في مكتب جمال صديق، والاسعار بادئه معانا من 9 جنيه ونص، واغلى حاجه موجوده في الفيديو ده هتكون 15 جنيه. الاسعار دي جمله وقطاعي لكل متابعين القناه، والشحنه كل الكميات، كل حاجه هنشوفها معانا في الفيديو بالاسعار، والعنوان كمان متصور في اخر الفيديو، وهسيب لكم رقم للتواصل طول عرض الفيديو. بس قبل ما ابدا الجوله انزلوا اضغطوا على اللايك الجميل عشان الفيديو يوصل معانا لاكبر عدد من الناس، وخير الناس انفعهم للناس، ونبدا الجوله على بركه الله. ازيك يا ابو عمر؟ الاوضه دي الاسعار بدأ من كام؟ بدأ معاك من 9 ونص لحد 15. من 9 ونص لحد 15، اعلى حاجه هنشوفها في الاوضه دي 15 جنيه. هنبدا بايه معانا النهارده؟ نبدا بس الشباب ده ورجالي، تمام؟ نشوف معانا حاجه زي كده. ده رجالي، ده رجالي، ده ب 12 ونص. طب فين ابو 9 ونص نبدا بيه؟ ب 9 ونص. بصوا ده 12 ونص رجالي، حاجه زي كده، تمام؟ بصوا حاجه زي كده، قلنا ده هيبقى بكام؟ 9 ونص. ده هيبقى ب 9 جنيه ونص، تمام؟ تمام تمام. بصوا حاجه من علي مطاط، من علي مطاط، تمام؟ ده ب 9 جنيه ونص، 9 جنيه ونص بألوانه، بألوانه، تمام تمام. 9 جنيه ونص يا حبيبي. في النعل فاشل ده برضه حريمي، برضه 9 جنيه ونص، ده برضه هيبقى ب 9 جنيه ونص حريمي. لون واحد، ده لون واحد اللي هو الجولد، ده هيبقى ب 9 ونص، تمام. 37 لحد 40، لحد 40، تمام تمام. حاجه زي كده شبابي، حاجه زي كده شبابي، ده هيبقى ب 11 جنيه ونص، ده شبابي ب 11 ونص، والله حلو قوي ب 11 جنيه ونص، تمام. حاجه زي كده ده هيبقى ب 12 جنيه ونص، انا عمال اجيلكوا عشان الاضاءه بس، ده هيبقى ب 12 ونص، حلو قوي، تمام. مقاسات رجال لحد 45، تمام، لحد 45، ده برضه ب 12 ونص. بص حاجه زي كده رجال 40 لغايه 45، ده لحد 45 ب 12 جنيه ونص، حلو جدا. على اختلاف الطبعه اللي قدام دي بتختلف، صح؟ اه تمام تمام. ده رجالي، ده رجالي برضه عامل كام؟ ده ب 12 جنيه ونص برضه، الفيله ده، ده ب 12 ونص، حلو قوي. شبابي هنا جمله قطعي سعر واحد، صح؟ كله سعر واحد، كله سعر واحد. ده برضه عامل كام ده؟ ده 12 ونص، 12 ونص، ده لحد 41؟ ده لحد 41، لحد 41 عشان ده شبابي، تمام تمام. ده رجالي برضه، ده رجالي 12 ونص. بصوا هقول لكم، ده رجالي هيبقى ب 12 ونص. عايزين نخرج واحده نبان بس من الكيس، تمام، عشان الاكياس مغيله قوي. ده قلنا رجالي هيبقى بكام؟ ده ب 12 ونص، ب 12 جنيه ونص، تمام. تسلم ايدك، معلش يا باشا. زي ما احنا شايفين دلوقتي كل حاجه قدامنا، في تشكيله كبيره قوي يعني، تمام. الدرج ده بمقاساته، كل درج بمقاساته، ده عامل كام برضه ده؟ ده 12 ونص، 12 ونص. امسك ده كده يا ابو عمر، حاجه زي كده برضه، 12 جنيه ونص، ده 12 ونص، حلو قوي قوي. مقاساته ده 45 ولا شبابي؟ ده شبابي، ده شبابي 41، لحد 41، تمام تمام. بصوا عايزين كل كام موديل تخرج لنا موديل نشوفه كده، ده عامل كام برضه ده؟ ب 12 ونص، ب 12 جنيه ونص برضه، تمام تمام. ب 12 ونص برضه، كل ده كده 12 ونص، كل ده ب 12 جنيه ونص، ده شبابي كله، صح؟ ده شبابي، تمام. اتفضل، ده رجالي ب 12 ونص برضه، ده رجالي لحد 45 ب 12 ونص برضه، حلو قوي. تمام، جمله وقطعي سعر واحد حبايبي، جمله وقطعي سعر واحد، ده اللي زي الشباشب الجميل برضه، ده شبابي عامل كام ده؟ ب 12 ونص، ده ب 12 جنيه ونص برضه، عامل زي الشباشب الجلد كده، تمام. الابل ده عامل كام برضه؟ ده 12 ونص، كلنا بنرد دلوقتي، كل العرض اللي انتوا شايفينه ده 12 جنيه ونص، 12 ونص، تمام تمام. عرض زي كده برضه 12 جنيه ونص، حلو قوي. بص حاجه زي كده برضه 12 ونص، ده برضه هيبقى ب 12 ونص. اخرج لنا حاجه نشوفها كده يا ابو عمر، ده قلنا عامل كام؟ ب 12 ونص، ب 12 جنيه ونص. شوفوا شكله اختلف خالص، حاجه ثانيه، شكله تحفه، ده ب 12 ونص. تسلم ايدك، 12 ونص، حلو قوي، تمام. هنخش على الحريمي، الحريمي معانا. انا عايز اقول لهم بس ان في رجالي تاني ما جبناهوش عشان وقت الفيديو، الرجالي بتاعه لسه الناحيه الثانيه، لا انا قصدي على العروض اللي هنا لسه ما كملناش، بس عشان وقت الفيديو لسه بنبدا الرص شويه، تمام تمام. كل ده كده ب 13 ونص و 12 ونص، اي حاجه من دول 12 ونص و 13 ونص، هنشوف ايه معانا، تمام. حاجه زي كده الدرج ده بالوانه، الدرج ده كده بالوانه، بالوانه، حلو قوي. ده ده عامل كام ده؟ ده 12 ونص، ب 12 ونص، حلو قوي، تمام.
ده برضه 12 ونص. ده ب 12 ونص. ب 12 ونص، واللي معاك ده برضه 12 ونص. كله 12 ونص. تمام، البالارينا دي عاملة كام؟ جاي لك اهو. دي بالارينا بتاعت المؤثر ب 13 ونص. تمام، طلعها لنا دي شوفها. شكلها تحفة تحفة. دي الجلد اللي هو اللميع الفرني ده مفيش خالص. شغل ازاز. شغل ازاز. دي عاملة كام دي؟ دي 12، دي 13 ونص. دي 13 ونص بالارينة المصايف، بصوا مفيش خالص، حلوة قوي قوي. حاجة مستوردة. مقاسات دي برضو صح؟ دي مقاسات. مقاسات جديدة قوي. لحد 41. لحد 41 تمام. معانا حاجة زي كده، عامل كام ده برضو؟ ده برضو ب 12 جنيه ونص. 12 ونص زي ما احنا شايفين بقى. بصوا أي شكل من دول هيبقى ب 12 جنيه ونص. درج بألوانه بقى. أنا عايز أقول لكم الرسمة دي بتختلف برضو. ده كله ب 12 ونص، اتفضل كده يا ابو عمر. بصوا الجمال ده. ده ب 12 جنيه ونص برضو، أي واحد من دول ب 12 ونص. تسلم إيدك. إيه معانا تاني؟ حاجة زي كده برضو ب 12 ونص. حاجة زي كده برضو. دي الشباشب الخفيفة قوي دي. دي برضو ب 12 جنيه ونص، المقاسات لحد 41. من 37 لحد 41. زي كده. بصوا بألوانه ب 12 جنيه ونص. تسلم إيدك يا ابو عمر. دي حاجة زي كده برضو ب 13 ونص. في حاجة زي كده. ده هيبقى ب 13 جنيه ونص. تمام، ده 13 ونص. تمام تمام. حاجة زي كده شغل مصايف برضه. شغل مصايف 13 ونص. جديدة قوي شوزات المصايف دي. حاجة زي كده هيبقى بكام؟ دي مستوردة. ده مستورد ب 13 ونص؟ 13 ونص. حلو قوي قوي. تمام تمام. ايه ده؟ ده 13 ونص برضه. معانا حاجة زي كده برضه؟ تمام، نعلي مطاط زي ما احنا شايفين. نعلي مطاط، بصوا ده ب 13 ونص. حلو قوي قوي. طريق حلو جدا ده 13 ونص. احنا مش قادرين نفتح لكم كل حاجه عشان بس ايه وقت الفيديو. حاجه زي كده عامل كام ده؟ 13 ونص. 13 ونص برضه. ايش كل العرض اللي قدامك دلوقتي 13 ونص و12 ونص. بالوانه بالوانه كل حاجه بالوانها. الدرج بالوانه ومقاساته. كل درج من دول هتلاقوا الوانه ومقاساته. كل ده كده 13 ونص و12 ونص. كل ده 13 ونص و12 ونص. حاجه زي كده 13 ونص. 13 ونص. 13 ونص برضه. انا اللي بيجي قدام عيني. ده 13 ونص. حلو قوي ده. ده يبقى 13 ونص. بصوا البينك بتاعه تحفه. ده ب 13 جنيه ونص. اهو ادي الثالث معانا. اي واحد فيهم ب 13 ونص، حلو قوي. مقاساته لحد 41 الحريمي. 37 لحد 41. والشبابي لحد 41، الرجال لل 45. الجمال ده. عامل كام ده برضه؟ 13 ونص. ده برضه هيبقى ب 13 جنيه ونص. اي واحد فيهم 13 ونص. 13 ونص. يا ابو عمر، حلو قوي. لسه برضه في الوان ثانيه. ده بتشكيلة مختلفة. حلو قوي. كل ده يبقى عرض ب 13 ونص، حلو جدا. في كل حاجة عامة. تمام. تمام. بص حاجات زي كده، شغل الثري دي ده بقى حلو قوي. ده 13 ونص برضه. 13 ونص. كل ده 13 ونص. ايه الجمال ده؟ 13 ونص. بألوانه، بصوا ادي الوانه كلها، كل ده 13 ونص. تمام. تمام. انا عايز اقول لكم تشكيله. ده 11 ونص. ده ب 11 جنيه ونص، تشكيله مش هتلاقوها في اي مكتب تاني. 11 ونص. بجد، كل ده ب 11 ونص. مكتب جمال سديد ده فيه كل حاجه. بصوا اهو 11 ونص. ودي مختلفه خالص ده. ده برضه بصوا اهو هيبقى ب 11 ونص. تمام. تمام. ده انا شايفه منه كمان الاطفالي بره. ده ب 12 جنيه ونص. شوف شوف ده ب 12 ونص، حلو قوي. تمام. بألوانه، القلب اللي بيختلف في اللون. ده حاجه زي كده برضه. اه حاجه زي كده. 13 ونص. حلو قوي ده برضه. تمام. ده ب 13 جنيه ونص برضه. 13 ونص حبايبي. تسلم ايدك. دي حاجه زي كده فرده وفرده. اه اللي هي بتبقى الوش فرده وفرده، عامل كام؟ ده 13 ونص. ده برضه 13 ونص فرده وفرده، حلو قوي. الجوتشي ده 12 ونص. الجوتشي ده يبقى ب 12 ونص. هنا نشوف كده اهو. الجوتشي ده يبقى ب 12 جنيه ونص. تمام تمام. في منه شكل تاني. شكل زي كده، كل ده 12 جنيه ونص. كل ده 12 ونص. تمام تمام. والسليبرات اللي فيها لمعه دي عامله كام؟ دي 15. 15. نخلص العرض الاول 12 ونص. تمام. خش عليه. طيب. حاجه زي كده 15. بصوا انا عايزك تخرج لنا واحد من دول نشوفه. خرج لنا ده نشوفه. ده 15. بصوا اشكال منه كتير على ما يخرجوا لنا، بس كل ده هيبقى عرض ال 15. كل ده كده 15. كل ده 15. تمام. كل ده كده 15. بصوا الشياكه دي. تمام. والله العظيم شكله تحفه. ده هيبقى ب 15 جنيه. ده كمان ب 15. 15 جنيه. حلو قوي. حاجه زي كده 15. تمام. شكله تحفه. تسلم ايدك. عايز اقول لكم تشكيله جامده قوي. الحاجات دي كل دي 15. كل ده 15. كل ده 15. كل ده 15. بصوا كل ده 15 جنيه. حلو جدا. والتيك توك ده برضه كل ده كده 15. 15 تيك توك. تمام. كده برضه زي الستاره دي كده. افتح لنا نشوف. تمام زي ما انتم شايفين كده. دي الستاره. دي الستاره. دي الستاره. ده برضه 15 جنيه. بص الستاره الجديد ده هيبقى ب 15 جنيه.
ياخدوه بالقطعه 15 يا ابو عمر. 15 تمام. حاجه زي كده برده 15. حلو قوي. تسلم ايدك. حاجه زي كده برده دي بيبقى في منها ساعات الوش تيك توك وساعات اشكال والكلام ده كله. تمام ده برده 15 جنيه. اه هو دي التيك توك بتاعها 15 جنيه. تمام تمام. في منها الوش بتاعها اللميع. اللميع حلو قوي. تمام ده برده 15 جنيه. حلو قوي. كل ده عرض ال 15. تمام. انا عايزه اقول لكم قعدت يومين هنا في المكان مش هتخلصوا موديلات. حاجه زي كده عامل كام؟ ده 15 برده. ده برده هيبقى ب 15 جنيه. الترتر ده تمام. ده 15. بص الجمال ده. قومين على بعض كده يبانوا معانا. تمام. بصوا حاجه زي كده برده ده هيبقى ب 15 جنيه. شكله تحفه. تمام. ده 15 برده. اتفضل كده يا ماما. بصوا اي واحد فيهم هيبقى ب 15 جنيه. 15. تسلم ايدك. حلو قوي. حاجه زي كده برده 15. ده 15. والله شكله تحفه. انا عايزاك تخرج لنا حاجه من دول كده يا ابو عمر. ايه الجمال ده؟ انا بس مش عايز اضيع عليكم عشان لسه في موديلات كتيره. تمام. هو ده مقصدي. بجد شكله تحفه. تمام. ده هيبقى 15 جنيه. شكله حلو قوي. انا هوريه لكم برده. ماشي. بصوا ده 15 جنيه زي ما انتم شايفين كده. المقاسات منه لحد 41. من 37 لحد 41. لحد 41. تمام. ايه الجمال ده؟ عايز اقول لكم ده شكله الشياكه. ايوه كده تمام. عامل كام ده قلنا؟ ده 15. ده ب 15 جنيه. ده 15. الشياكه دي ب 15 جنيه. تمام. حلو قوي تحفه 15. تمام. اللون الثالث ده بيختلف صح؟ ولا هو الاصفر بس منه؟ هو الاصفر بس. الاصفر بس اللي هو الوش هو اللي بيختلف. تمام. الوش ده هو اللي بيجي على الوان. اه ما انا بتكلم على كده. الترتر ده بيختلف. تمام. حلو قوي. في عندي السكر بتاعه اللي هو الفتافيت. اه بصوا الفتافيت بتاعه برضه. تمام. تمام. ده برضه هيبقى عرض 15 جنيه. 15 جنيه برضه. حلو قوي. تسلم ايدك. 15. 15 جنيه. عرض عالية. تمام. ده هيبقى بكام؟ 15. بصوا حاجة زي كده. ثواني اهو. اهو حاجه زي كده. ده يبقى ب 15 جنيه. ودي الوان منه. دي الوان منه. تمام. حلو قوي. تمام. حلوه جدا. تمام 15. هنيجي بقى على شغل اطفال كمان موجود هنا. شغل الاطفال ده كل ده شغل الاطفال. تمام. 13 ونص. ايه الجمال ده؟ بصوا انا بحب حاجات البيبيهات دي. ده قلنا هيبقى بكام؟ ده 13 ونص. ب 13 جنيه ونص. حلو جدا جدا. الوش بتاعه شفاف. حاجه زي كده. حاجه زي كده برضو هيبقى عامل كام؟ 13 ونص. 13 ونص برضه. حلو قوي. تمام. زي ما احنا شايفين ده الدور كله. كل ده 13 ونص. تمام. هنا لحد 36 الاطفال صح؟ ده اولادي. تمام. اولادي ده عامل كام؟ ده 12 ونص. بس مش باين قوي بس يبقى 12 ونص. ده مش باين قوي في الكيس. تمام. هنا واحد يكون باين. بصوا اهو ده هيبقى ب 12 جنيه ونص. 12 ونص. اطفال لحد 36. تمام. ما شاء الله الموديلات هنا ما بتخلصش. صندل البناتي زي كده برضه سعره كام؟ 13 ونص. ده برضه هيبقى ب 13 جنيه ونص. 13 ونص. بألوانه. 13 ونص بألوانه. تمام. أي موديل بتشوفوه هنا؟ تمام. 13 ونص برضه. ده برضه هيبقى ب 13 ونص. أشكال نايك أديداس. أه يعني الشكل نفس الوش بيختلف. أه. اعدل لنا إيدك يا أبو عمر تبان. بصوا ده هيبقى ب 13 ونص أي شكل من دول. تمام. تمام. لحد 36 حبايبي. زي كده بناتي برضه ب 13 ونص. كده الجمال ده. تمام. بصوا دي ب 13 ونص بألوان ورسومات مختلفة. اي واحد فيهم 13 ونص. تمام. تسلم ايدك. ده بناتي برضه بصباع 13 ونص. ده بناتي برضه بصباع بس عايز اقول لكم خفيف قوي. ده هيبقى ب 12 ونص برضه حبايبي. تمام. كله تمام. هو ازرق بس صح؟ حاجه زي كده بالذات. بصوا بيبان دي 12 ونص برضه؟ ده 13 ونص. 13 ونص. بصوا الالوان بتاعته. اي واحد فيهم 13 ونص. 13 ونص. تسلم ايدك. 13 ونص. ده منه اسك ومنه ايه؟ صندل. يعني استك وصندل. بص اهو ده استك. تمام. تمام. استك وصندل. اهو استك وصندل يعني يمشي شبشب عادي ويمشي صندل. 13 ونص. حلو قوي. حاجه زي كده برضه بيبقى برضه 13 ونص. البدايات ده زماره. ده شغل ايه؟ تمام. ب 13 ونص. زي ما احنا شايفين السبت ده بالوانه بمقاساته. ده ب 13 ونص. والله العظيم شكله شيك قوي. انا عمال اجيب ده ب 13 جنيه ونص. شكله تحفه. في حاجه زي كده بناتي برضه. دي حاجه زي كده بناتي عامله كام دي برضه يا ابو عمر؟ دي برضه هتبقى ب 13 جنيه ونص. 13 ونص. بصوا اشكالها كلها اي شكل فيهم ب 13 ونص. تمام. حاجه زي كده اولادي برضه ب 13 ونص. بصوا الاولادي دي برضه 13 جنيه ونص باشكاله. السبت ده كله بالوانه بمقاساته. كل السبت ده 13 ونص باشكاله والوانه. تمام. حاجه زي كده بصباع. صباع زي كده. 13 ونص. بس خفيف قوي ده. بصوا اهو الوانه اهي 13 ونص. ده ب 13 ونص. تمام. تمام. ده بناتي 13 ونص. بصوا معانا البناتي ده. ده برضه ب 13 جنيه ونص. ده بيبقى بتاعه تحفه برضه. ده برضه هيبقى ب 13 جنيه ونص. حلو قوي. تمام اهو. اهو 13 ونص. تمام. تمام. ده اولادي نايك. ده اولادي نايك.
بصوا باين في الازرق اكتر، ده برده 13 ونص. كل ده 13 ونص. عجبة نفسها زي كده معلي السيراميك، ده النعل السيراميك. كده الجمال ده عامله كام دي؟ ده 15. ده هيبقى عامل 15. شكله تحفه بنات. ده 15. ده المقاسات لحد كام؟ جميل. ده معاكي من 19 لحد 35. لحد 35 بكام؟ 15 جنيه. والله حلو قوي قوي. ده 13 ونص. تمام. بصوا ده برده 13 ونص. كل ده 13 ونص. تمام. ثبت شكله 13 ونص. كل ده 13 ونص. انا عايز اقول لكم ما جبنالكوش 5% من الموجود هنا. في حاجه زي كده بناتي ب 15. في حاجه زي كده بناتي عامل 15 جنيه. بناتي ده يعني لحد 36. في وش عريض وفي ده بصباع. تمام. صندل اولادي؟ الصندل برده الاولادي. 13 ونص. بصوا ده ب 13 ونص صندل ولادي اشكال والوان منه. 13 ونص يمكن مش باين قوي بس اهو كده. تمام. 13 ونص. البناتي ده ب 13 ونص. ده هيبقى ب 13 جنيه ونص. شكله تحفه حلو قوي. صابع. في حاجه زي كده. في حاجه زي كده برده عامله كام؟ سوري. عامل كام ده يا بابا؟ 13 ونص. ده برده ب 13 جنيه ونص الصندل ده. تمام. حلو قوي. اي صندل منهم هيبقى ب 13 ونص. تمام. 13 ونص. تمام. ده ب 10 جنيه. ده هيبقى بكام؟ ب 10. ده ب 10 جنيه. تمام. حلو قوي. جزمه مصيف اهي. جزمه مصايف. تمام. جزمه مصيف. بصوا جزمه مصايف. 13 ونص. جزمه مصايف ب 13 ونص. تمام. لحد مقاس كام دي؟ دي بتبدا معاكي من ثلاث مراحل، شبابي واولاده وبيبي. كله سعر واحد؟ كله سعر واحد. ب 13 ونص لحد 45؟ كازيون. لحد 45 شوز مصايف ب 13 ونص. حلو قوي قوي بجد. في عندي صندل زي كده برضه مصيف. صندل مصيف زي كده عامل كام؟ 13 ونص. ده ب 13 ونص. ده حلو قوي ده برضه خفيف ده ب 13 ونص. ده بيبهاش. تمام. ده بيبهاش. عامل كام؟ 13 ونص. عايز اقول لكم الاسعار هنا ببلاش. تمام. 13 ونص. تسلم ايدك. كده خلصت جولة النهاردة أو الجولة لينا من مكتب جمال صديق. بدأنا الأسعار في الأوضة دي من أول 9 ونص، وأغلى حاجة كانت 13 ونص. استنوا فيديوهات تانية. شكرا يا أبو عمر، تعبتك معايا يا أبو عمر. شكرا شكرا. تحت أمرك. أشوفكم على تحت أمر الزمان. وفي شحن محافظات عشان المحافظة تخطر على بالك. عندنا الشحن بس الشحن كميات وجملة صح؟ كل حاجة موجودة. يعني في قطاعي ولا كميات وجملة؟ جملة وقطاعي إن شاء الله. تمام. في شحن جملة وقطاعي. العنوان هسيبه لكم اتصور حالا. وأشوفكم على خير في فيديو جديد إن شاء الله. هنيجي بقى للعنوان. احنا واقفين فين؟ دي العماره اللي موجود فيها المكتب اللي عملنا فيه الجوله النهارده، وعملت لكم زوم كمان على مدخل العماره. احنا موجودين دلوقتي فين؟ في قلب ميدان العتبه. هنلف كده بظهرنا على طول، هنلاقي قدامنا ده جراج العتبه اللي عامل لكم عليه زوم ده، وجنبنا كمان سنترال العتبه. بصوا ده كمان ده سنترال العتبه زي ما انتم شايفين كده. نوصل ازاي اصلا هناك؟ هتركبوا مترو وتنزلوا محطه مترو العتبه، هتخرجوا من الشارع اللي بين الجراج والسنترال زي اللي انا عملت لكم عليه زوم ده. الشارع ده هتخرجوا منه على طول، هتلاقوا الجراج على اليمين زي ما انتم شايفين، والسنترال على الشمال. بصوا انا بديكم علامات مميزه تخليكم ما تسالوش اي حد خالص. زي ما انتم شايفين كده احنا هندي ظهرنا على طول للسنترال، هنلاقي العماره اللي احنا عملنا فيها الفيديو النهارده قدامنا، وهطلعكم للمكتب وهوصلكم بكل سهوله ان شاء الله. ده مدخل العماره اللي عملت عليه زوم. هنعدي الطريق كده ونطلع مع بعض برده لحد المكتب. هديكم علامات مميزه برده قبل ما تطلعوا. عند باب العماره هتلاقوا محل المروه زي ما انتم شايفين كده على الشمال، ومحل الديب على اليمين. بصوا انا بديكم علامات مميزه مش هتسالوا حد خالص. هنطلع كده من الممر ده، ده مدخل العماره. هنطلع للدور الاول علوي. الدور الاول علوي عند مكتب جمال صديق. اسعار كتير وعملنا منه فيديوهات كتير ما شاء الله. الموديلات بتتجدد على طول، وكل ما ينزل جديد ان شاء الله هصوره لكم. هنطلع كده زي ما انتم شايفين الدور الاول علوي. ده المكتب اللي عملنا منه الجوله النهارده. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.